لا إله إلا الله جهرا أمام شيخ إبراهيم فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله جهرا أمام شيخ إبراهيم فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخ إبراهيم فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله جهرا أمام شيخ إبراهيم فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله جهرا أمام شيخ إبراهيم فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فارد يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلنين مكان أمسك لا ينبال لا إله إلا الله لا so good day,